أهلا بكم. خاطبت أمانة اتحاد الكرة السعودي نادي الشباب اليوم، توضح له في الخطاب الرسمي أنه لا قانون في الكرة السعودية يحدد أماكن غرف اللاعبين في الملاعب ولا أماكن لجلوس اللاعبين، وأن الحق الوحيد الذي أكفله النظام للشباب قبل مباراته أمام النصر هو اختيار مقاعد البدلاء فقط التي يريدها في المباراة. كان الشباب قد طالب بالجهة الشمالية من المدرجات الجماهير والنسبة الأكبر من المقاعد كونه مستضيف المباراة. ومن الرياض عن هذا الموضوع بعد أن عرضنا هذا الخطاب الرسمي يلتحق بنا السيد عبد الله القريني أمين عام نادي الشباب. سيد القريني، أهلا بك معنا في مجلس إدارتكم الشباب. كيف تعلقون على الخطاب الذي وردكم اليوم؟ أول شيء السلام عليكم، أهلا وسهلا بك أستاذ بتال. أهلا وسهلا. وأصبح عليك وأصبح على الأخوان المشاهدين. ما في شك طبعا الخطاب اللي جانا اليوم طبعا هو في خطاب سابق أنه بلغنا الاتحاد السعودي من العام الماضي، نعم، بطلب حقنا القانوني اللي يشمل لنا كنادي الشباب كفريق مستضيف. وطبعا من العام الماضي والاتحاد السعودي رد علينا بالموافقه على هذا الشيء. طبعا عندنا خطابات رسميه. ايش رد عليكم؟ يعني رد عليكم العام غير رد السنه؟ اي انا ممكن اذا سمحت لي. تفضل. طبعا احنا طلبنا بحقنا القانوني اللي طبعا نتمسك فيه بالانظمه واللوائح الدوليه. فالاخوان مشكورين في الاتحاد السعودي ردوا علينا طول العمر انه لا مانع من اختيار المكان الذي يرغبه النادي. طبعا هذه المباراه الكلام العام الماضي مباراه مع شقيق نادي النصر، نعم، اللي اول شيء طبعا نقدره ونحترمه ونجلله وكذلك جماهيره. فطبعا الاخوان قالوا لا مانع لدينا على ان يؤجل هذا الشيء السنه القادمه. يؤجل عبد الله، عفوا، في الخطاب السابق يؤجل لوضع قانون أو يؤجل بس لتطبيقه في السنة؟ نعم. لا، حتى يتسنن وضع اللوائح المنظم لهذا الشيء. أي، وإلى الآن ما وضعت لوائح. فطبعا للأسف مع احترامي وتقديري للكل أنه طبعا احنا ارسلنا لهم اخوي بتال خطاب. لما جانا طبعا يطلبون منا تأجيل هذا الشيء، فارسلنا لهم خطاب انه نقول انه نوافق على تأجيل استخدام حقنا بالتواجد في الجهة الشمالية مع غرف الملابس وروابط المشجعين بصفة استثنائية وللمرة الأخيرة في هذه المباراة فقط، وذلك تقديرا من إدارة نادي الشباب لطلب رئيس الاتحاد السعودي والأمين العام نظرا لضيق الوقت، على ألا تؤثر هذه المواقف على حظنا الدائم بالتواجد في مكاننا الطبيعي عند إقامة المباراة على ملعبنا، حتى وإن لم شوف هذه بعد شيء مهم يا أخوي بتال. إن لم يقوم الاتحاد العربي السعودي لكرة القدم بعمل اللوائح المنظم لذلك في الموسم القادم. احنا ارسلنا لهم خطاب هذا الشيء. نقول لهم يعني حتى لو ما كان هناك ان حقنا لن يعني نتنازل عنه ابدا. طيب اليوم جاكم خطاب يقول اصلا ما في نظام وما لكم حق الا في الدكه، وانتم اعطاكم الحق انكم تجلسون في الدكه بس ما تقدرون تجلسون بكره تحت جمهور النصر، صح؟ ما تقدرون تجلسون لاعبتكم مدربين تحت مدرج النصر. هذه مشكله انا ما ادري يعني حقيقه يعني التشريع اللي حاصل والخطاب اللي جاينا هم الان حتى في خطابهم اكدونا اخوي بتال الاخوان المشاهدين انهم قالوا لكم الحق انه تنتظرون يعني او يعني ممكن لو سمحت اني تاخذون الدكه اشير للاخوان المشاهدين. اي يقول لك هنا نشوف، يقول لك هنا ان غرفه ملابس لاعبي نادي الشباب من الجهه الشماليه، اوكي وافقتوا عليها. كذلك دكه بدلاء لاعبي نادي الشباب من الجهه الشماليه، ممتاز. كذلك تواجد رابطه مشجعي نادي الشباب من الجهه الشماليه. انتم اقريتوا على هذا الشيء من العام الماضي. والان يقول لك وفي حاله اختلاف يقول لك هنا انه يقول لك الان ما في الا غرفه، عفوا ما في الا البدلاء الدكه، يعني من هذه الاشياء ما في الا البدلاء، ما يصير يعني باي حق باي نظام. يعني احنا في اداره نادي الشباب. طب ما في نظام يا عبد الله يخصنا ما في نظام. طيب انتم ايش تطالبون باجل؟ ما في نظام. وش النظام اللي والله يا اخي هذه مشكله كبيره يعني. اي بس انتم مش النظام اللي تطالبون بتطبيقه واصلا ما في نظام. انه
هي طول عمر شوف اذا ما في نظام، اذا احنا نرجع للوائح الدوليه اللي احنا نتبع الاتحاد الدولي، ما نتبع. اي بس يا عبد الله اللوائح الدوليه لا تطبق ليست كل اللوائح الدوليه تطبق في المسابقات المحليه الداخليه، ليست كلها. جميل، بس احنا كاتحاد محلي نتبع للاتحاد القاري اللي هو الاتحاد الاسيوي في انظمته، والدليل احنا بعض المرات نرجع في بعض التشريعات فيما يخص نرجع للاتحاد الاسيوي صحيح. في كثير من الحالات. فالنظام الاسيوي الان، والدليل انه شقيقنا نادي الهلال لما في المباريات الاخيره لعب في في الجهه الشماليه، وهو العاده متعود في الجهه الجنوبيه. اي فهذه لازم يا اخوي بتال والاخوه المشاهدين، لازم احنا نرتقي بثقافه وبشيء احنا خلاص نتعود على هذا الشيء. فكر هي الرياضه الان صارت فكر. طيب وصارت ثقافه. طيب ممتاز هذا الكلام. انا بسالك سؤال مهم. انت امين عام لنادي الشباب، طب انتم ليش ما تطالبون بهالمطالبات اللي قبل يومين ثلاثه مباراه النصر؟ ليش ما تطالبون ببدايه الموسم وتخاطبون؟ لا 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 حبيبي لا. شوف انا اقول لك استاذ بتال الله يحفظك، تفضل. هي من العام الماضي احنا طالبنا فيه. لا انا اقصد عن هالمباراه تحديدا، عن هالمباراه تحديدا. ليش ما طلبتم من بدري؟ لا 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 لا، هي احنا طالبين طول عمر. من يوم الاحد ارسلنا خطاب للاتحاد للامانه وبلغناهم يعني تاكيدا على ما يعني على السابق. الاحد امس يعني قريب، قبل 5 أيام. هذا للتاكيد على حقيتنا، نذكرهم ان سوف نطبق حقنا كاداره الشباب بما بالانظمه واللوائح تخصنا كنادي الشباب. تاكيدا لهم، يعني هذا الشيء مفروض، هذا اللي احنا نتكلم فيه من قبل شوي اخوي بتال. ممتاز. طيب عبد الله الان بتواصلون بعد المباراه انه اي احد تكونون انتم مستضيفين المباراه معه لازم تاخذون الشماليه؟ طبعا الجهه الشماليه كامله من الملعب، غرف ودكه ومدرجات. شوف يا اخوي، نعم على فكره حتى سمو الامير خالد الله يمسيه بالخير يعني اكد على هذا الشيء معي انا شخصيا، وقال ان الجميع ما يخص مباريات نادي الشباب لا يستثنى اي فريق. يعني اكد على هذا الشيء، وليس يعني ما احبتنا شقانا نادي النصر، لا. جميل. هي سياسه نادي الشباب، اي حق لنادي الشباب سوي نقوم فيها. شكرا على اي فريق إن كان. شكرا على هذه التوضيحات عبد الله القريني، امين عام نادي الشباب. حبيبي شكرا.